أي لغة هذه التي تحولت إلى ساحة معركة، تحظر في المدارس وتمنع في الإعلام وتطارد في الحياة اليومية، ثم تعود أقوى من قبل؟ لغة وزعت على 4 دول، لكنها وحدت شعباً بأكمله. إنها اللغة الكردية، لغز البقاء في قلب الشرق الأوسط. في هذه الرحلة سنعود إلى جذورها الهند-أوروبية ونكتشف فسيفساء لهجاتها الغنية. لكن القصة الأعمق هي قصة صراع وجود، كيف تحولت الكردية من تراث ثقافي عريق إلى ورقة سياسية خطيرة في المنطقة. ابقوا معنا حتى النهاية، حيث سنعرض رؤية اللغويين لمستقبلها وكيف يمكن أن يتحقق حلم توحيد هذه اللغة إلى الأبد. تتصل جذور الكردية بلغات الميديين القدماء، ويعتبر الكرد أحفاداً لتلك الحضارات العريقة. هذا الارتباط ليس مجرد نسب، بل إرثاً لغوياً عظيماً أكدته أجيال من العلماء. في عام 1930 رسخ فلاديمير مينورسكي النظرية القائلة بأن الكرد هم الورثة اللغويون للميديين القدماء، مؤكداً أن الكردية تطورت من لهجاتهم. وقد قام على هذه النظرية الباحث البريطاني البارز ديفيد أن ماكنزي، الذي أكد في دراساته حول الكردية الوسطى في عام 1961 و 1962 استقلال اللغة عن اللغات المجاورة، ودعم تصنيفها ضمن لغات إيران الشمالية الغربية، وهو التصنيف الجغرافي الذي يشمل لغة الميديين. ولم يتوقف البحث عند ذلك، ففي أواخر القرن العشرين دعم إيليا جيرشيفيتش هذه الرؤية من خلال تحليله للميزات المفقودة والموجودة في اللغات الإيرانية القديمة. أما النظريات الأحدث والتي يعتمدها باحثون معاصرون مثل غارنيك أساتريان، فتركز على تحليل خصائص اللهجات الكردية الأقل شيوعاً مثل الزازاكية والكورانية. هذه المقاربات في تسعينات القرن العشرين وما بعده تعد هذه اللهجات كنوافذ فريدة تظهر سمات لغوية قديمة أكثر أصالة، مما يدعم بقوة نظرية تطور اللغة الكردية من اللغات الإيرانية القديمة التي كانت مهيمنة في غرب إيران. لكن ليس العلماء وحدهم من شهدوا لهذه اللغة، بل التاريخ ذاته حفظ لنا أصواتها. أما الشهود التاريخيون من العصور الوسطى فهم يوثقون الوجود الكردي ولغتهم، حيث أشار الرحالة والجغرافيون المسلمون مثل ابن حوقل في القرن العاشر الميلادي والمسعودي في القرن ذاته إلى وجود قوم يتحدثون لغة خاصة بهم في منطقة الجبال والمناطق الوعرة. هذه المخطوطات تعكس نشاطاً أدبياً مبكراً، غير أن أصول اللغة متجذرة في الحياة اليومية وفي الشعر الشفهي والقصص التي تناقلها الأجداد. وعلى مر العصور لم تكن الكردية متلقياً سلبياً، فقد أثرت وتأثرت باللغات المجاورة كالعربية والتركية والفارسية بفعل التفاعل الطويل. وعلى الرغم من محاولات القمع التي مورست ضدها في مراحل تاريخية والتي هدفت إلى تقليص نفوذها، فإن الكردية حافظت على جوهرها النقي. وكان للأدب والشعر الكردي المبكر دور حاسم في هذا الصمود، فشخصيات مثل الشاعر الكبير أحمد خاني بملاحمه الخالدة لم تكن مجرد إبداعات أدبية، بل دروعا حامية للغة تصونها من الاندثار وتضمن استمرارها كوعاء حقيقي للهوية القومية الكردية، حاملة الشعر والتاريخ والذاكرة من جيل إلى جيل. ومن الجذور إلى الفروع، حان الوقت لاكتشاف فسيفساء اللهجات الكردية. اللغة الكردية ليست كتلة واحدة متجانسة، بل فسيفساء غنية من اللهجات، تتراوح اختلافاتها بين الطفيفة والجذرية. تنوع مذهل صاغته الجغرافيا، فالجبال الشاهقة والسهول الواسعة عزلت المجتمعات الكردية ومنحت كل منطقة لونها الخاص. أبرز هذه اللهجات هي الكرمنجية أو الكردية الشمالية، هي الأكثر انتشاراً على الإطلاق،
ويتحدث بها الكرد في كردستان تركيا وسوريا وأجزاء كبيرة من كردستان العراق ومنطقة أذربيجان الغربية في إيران. ما يميزها اعتمادها على الأبجدية اللاتينية الرومان، وهو ما ساعدها على الانتشار في الإعلام والثقافة الحديثة. في المقابل نجد السورانية أو الكردية الوسطى، وهي اللهجة الرسمية في إقليم كردستان العراق مثل السليمانية وأربيل، وتنتشر بشكل واسع في مدن مثل مهاباد وسنندج في كردستان إيران. الميزة البارزة للسورانية هي كتابتها التي غالبا ما تتم بالأبجدية العربية المعدلة لتلائم أصواتها. لكن التنوع لا يتوقف عند الشمال والوسط، فاللغة الكردية تشمل فروعا واسعة أخرى. لدينا اللورية التي تنتشر في جنوب ووسط جبال زاغروس في كردستان إيران، وتحديدا في محافظات لورستان وكهكيلوه وبوير أحمد. وهناك أيضا الكورانية التي تتضمن اللهجة الهوارمية، وهي لهجة ذات أهمية أدبية وتاريخية عالية، وتنتشر في المناطق الجبلية الوعرة على الحدود بين العراق وإيران شمال منطقة السورانية. كما نجد اللكية في مناطق محددة من كردستان إيران والعراق. وهناك أيضا الزازاكية المنتشرة في كردستان تركيا مثل ديار بكر ودرسم، والتي تعد أحيانا لغة مستقلة بحد ذاتها بسبب اختلافاتهم اللغوية العميقة عن بقية الفروع الكردية. هذه الفروع جميعها تثري النسيج الكردي وتكشف عن عمق تاريخي وتنوع ثقافي مذهل. فالجغرافيا الوعرة إلى جانب الحدود السياسية والتفاعلات مع الحضارات المجاورة صاغت هذه الفسيفساء اللغوية الفريدة، وجعلت من الكردية مثالا حيا على هوية تتجلى بأشكال متعددة ورائعة. لكن هذا التنوع بدل أن يكون مصدر قوة دائما، تحول أحيانا إلى نقطة ضعف في وجه السياسات القمعية. وهنا ندخل إلى قلب الصراع. في خضم هذا التنوع اللغوي يبرز بعد شديد الحساسية، البعد الجيوسياسي. بعد انهيار الدولة العثمانية في أعقاب الحرب العالمية الأولى، قسم الشعب الكردي بين 4 دول حديثة: تركيا، إيران، العراق، وسوريا. هذا التقسيم لم يكن مجرد حد جغرافي، بل ترك أثراً عميقاً على مصير اللغة الكردية. تحولت الكردية من مجرد وسيلة للتواصل إلى رمز للهوية وهدف مباشر لمحاولات الصهر القومي والاضطهاد الممنهج. فبالنسبة للكرد، الدفاع عنها يعني الدفاع عن الوجود. أما بالنسبة للأنظمة، فقد عدت في كثير من الأحيان تهديداً لوحدة الدولة. وعلى مدى عقود واجهت الكردية سياسات ممنهجة للمنع والإنكار. في تركيا فرض حظر صارم على استخدامها، ليس فقط في التعليم والإدارة، بل حتى في الحياة اليومية. وصلت الإجراءات إلى إنكار وجود اللغة ذاتها، حيث كان يطلق عليها مصطلح لغة الجبل أو اللهجة التركية الشرقية. وتمثلت هذه السياسات في تجريم النشر، حظر المطبوعات الكردية، السرقة الثقافية مثل قضية القاموس اللغوي الذي أعده جلادات بدرخان، والذي تعرض للسرقة الممنهجة أو التعتيم عليه، الطمس الاجتماعي، استبدال الأسماء العائلية الكردية إلى أسماء تركية في السجلات الرسمية كجزء من عملية الصهر الشامل. في سوريا ظلت الكردية لعقود في الظل والتهميش. لم يقتصر الأمر على منع استخدامها في التعليم أو الإدارة، بل شملت الإجراءات السياسية الخطيرة: تعريب الأسماء بشكل ممنهج، تطبيق مشروع الحزام العربي الهادف إلى تغيير التركيبة الديموغرافية على طول الحدود الشمالية، وهو ما أثر على الوجود الجغرافي واللغوي. في إيران بقيت الكردية تحت رقابة شديدة، مع قيود على النشر والتعليم والتمثيل الإعلامي المستقل، رغم وجود مساحات أدبية محدودة مقارنة بالمنع المطلق في دول أخرى. شهدت الكردية في العراق تحولاً استثنائياً عكسياً، فبعد سنوات طويلة من المنع الرسمي ومحاولات القمع خلال الحكم المركزي، بدأت ملامح التغيير تظهر. ما قبل 2005 كانت اللغة محظورة بشكل كامل في مؤسسات الدولة خارج المناطق التي تتمتع بحكم ذاتي جزئي. ما بعد 2005
بعد سقوط النظام السابق أقرت الكردية كلغة رسمية إلى جانب العربية في الدستور الجديد عام 2005. نالت بذلك مكانة قانونية لم تحظى بها في أي مكان آخر، ودخلت المدارس والإدارة ووجدت فضاء واسعا عبر الإعلام. هذه السياسات لم تستهدف الحروف والكلمات فحسب، بل كانت محاولة لمحو ذاكرة جماعية وتراث عريق. ومع ذلك لم تنطفئ اللغة، حفظها الشعب في البيوت عبر الأغاني والقصص الشفهية، وحماها الأدباء والمثقفون بكتاباتهم. إن صراع اللغة الكردية من أجل البقاء وقدرتها على الصمود أمام أقصى سياسات القمع هو شهادة حية على إصرار شعبها، ودليل على أن الكلمة يمكن أن تكون درعاً وهوية وسلاحاً في آن واحد. اليوم تقف اللغة الكردية عند مفترق طرق حاسم، فمن جهة هناك جهود متواصلة لإحيائها عبر التعليم والإعلام، ومن جهة أخرى لا تزال تواجه ضغوطاً سياسية تسعى لتهميشها. لكن الحقيقة أن الكردية لم تكن يوماً مجرد لغة، بل ذاكرة أمة وساحة صراع مفتوح. وسط هذا المشهد يبرز التحدي الأكبر: كيف يمكن توحيد هذه الفسيفساء اللغوية؟ منذ عقود بدأ مثقفون ولغويون أكراد يطرحون مشروعاً ضخماً يهدف إلى بناء لغة كردية موحدة قادرة على مواجهة المستقبل. يقوم هذا المشروع على ركيزتين أساسيتين: الأولى إعداد قاموس تاريخي شامل يضم المفردات الأصيلة من مختلف اللهجات الكردية: الكرمنجية، السورانية، اللورية، الهرامية وغيرها، ليكون بمثابة وعاء لغوي يحفظ جوهر الكردية ويؤسس لقاعدة مشتركة تتجاوز الفوارق التي فرضتها الجغرافيا والسياسة. أما الركيزة الثانية فهي اعتماد الأبجدية اللاتينية كأبجدية موحدة لتسهيل التعلم والانتشار في العصر الرقمي، ووضع حد للانقسام الحالي بين الحروف اللاتينية في الشمال والعربية في الوسط. وليس هذا مجرد حلم على الورق، فقد بدأت محاولات حقيقية منذ زمن، وكان جلدات بدرخان واحدا من أبرز الرواد الذين عملوا على ترسيخ الأبجدية اللاتينية باعتبارها أداة توحيد. ولو تحقق هذا المشروع بشكل كامل فسيمنح الكردية قوة ثقافية وجيوسياسية هائلة، محولا تنوعها من عامل انقسام إلى مصدر قوة. لكن هذه ليست الفكرة الوحيدة المطروحة، فهناك أيضا مقترح آخر يقوم على إنشاء ما يعرف باللغة المشتركة أو الكورنه. والفكرة هنا ليست اختراع لغة جديدة، بل صياغة لغة كتابية معيارية تعتمد على الكرمنجية والسورانية معا، من خلال اختيار القواعد الأكثر شيوعا ودمج المفردات المشتركة وصياغة نظام إملائي موحد. بهذا الشكل تصبح هناك لغة تواصل مشتركة في التعليم والإعلام، بينما تظل اللهجات المحلية حاضرة في الحياة اليومية. في المقابل هناك من يرى أن الحل الأبسط هو التوحيد على أساس السورانية، بحكم أنها اللهجة الرسمية في إقليم كردستان العراق ولها حضور في التعليم والإدارة، ويقترح هذا التوجه تطوير السورانية وتوسيع مفرداتها لتصبح القاعدة المعيارية للكردية. غير أن هذا المقترح يواجه اعتراضاً من متحدثي الكرمنجية الذين يرون أنهم الأكثر انتشاراً جغرافياً وتاريخياً. أما المقترح الثالث فيذهب في اتجاه مختلف تماماً، وهو نهج التعددي الرسمية. هذا النهج يدعو إلى الاعتراف بأكثر من لهجة رئيسية كالكرمنجية والسورانية بدل دمجهما قسرياً، بحيث تدرس كل لهجة في مناطقها مع وضع مناهج إضافية لتعليم الأطفال اللهجة الأخرى. بهذه الطريقة يتم الحفاظ على التنوع والهوية المحلية، وفي الوقت نفسه ضمان التواصل والتكامل بين مختلف المكونات الكردية. بين هذه المشاريع يتضح أن مستقبل الكردية سيرسم بمدى القدرة على الموازنة بين الوحدة والتنوع، بين الأصالة والتجديد. فاللغة التي صمدت آلاف السنين تستعد اليوم لمرحلة جديدة من التحدي، مرحلة يتوقف فيها بقاؤها وقوتها على وعي أبنائها وعلى قدرتهم في تحويل تنوعهم إلى مصدر قوة لا إلى نقطة ضعف. لم تكن الكردية مجرد وسيلة للتخاطب، بل وعاء ثقافيا صان الأدب والأغاني والحكايات الشعبية جيلا بعد جيل. على ألسنة الأدباء والمفكرين
من أحمد خاني إلى جيجر خوين إلى شيركو بيكس، تحولت إلى صوت للحرية وأساس للوعي القومي وملاذ للهوية في أوقات الشدة. إنها أكثر من لغة، إنها ذاكرة أمة وصراع مستمر من أجل البقاء. وفي الحلقة القادمة سنترك الكلمات لننطلق إلى عالم الألوان والنغمات، إلى الثقافة والعادات والموسيقى الكردية. لا تفوتوا هذه الرحلة، اشتركوا في القناة وفعلوا جرس التنبيهات لتصلكم الحلقة القادمة فور صدورها.